كل سنة وانتم طيبين. رمضان كريم. تعالوا نعمل مع بعض كوبات الكنافة بالقشطة الاقتصادية بطريقة سهلة جدا. هنعملها مع بعض، سهلة اقتصادية، مكوناتها موجودة في البيت. لذيذة جدا، ودي من حلويات الرمضانية الحلوة جدا زي ما احنا شايفين وبأقل الأسعار. تعالوا نحضر أول حاجة مع بعض. هنحضر السيرب بطريقة جميلة وهنعمل كمية حلوة، ناخد اللي ناخده والباقي بنشيله في التلاجة. هنعمل كيلو من السكر أو 4 كوبايات من السكر، عليهم 4 كوبايات من المية أو لتر مية زي ما احنا شايفين. وكمان بعد ما نظبط السكر والمية مع بعض هنجيب ليمونة كاملة وهنعصرها على السيرب وهنبتدي نرفعه على النار. هياخد حوالي تلت ساعة لحد ما يكون معانا متوسط، ولا تقيل ولا خفيف. تاني حاجة هنحضر مع بعض الكريمة الكدابة بطريقة جميلة وبتستعلي جدا. هنجيب نص لتر من اللبن، نص كوباية من السكر، ما نكترش خالص عشان يكون طعمها كريمي، و5 معالق من النشا. وكمان هنديله إضافة وتست عالي جدا. هننزل بمعلقة كبيرة من بودرة الكريم كراميل، هتدينا لون وهتدينا تست عالي جدا، ومعلقتين أو معلقة كبيرة من جوز الهند. ويلا بينا نرفعها على النار وهنعمل أحلى قشطة ولا الحلواني، وخدت اللون الأوف وايت الجميل زي ما احنا شايفين. وهنا حطينا الشربات أو السيرب على النار وهنسيبهم يكملوا مع بعض. خلصت معانا الكريمة، هننزل عليها بمكعب من الزبدة وهنقلبها كويس عشان نرفع التست ونديها قيمة غذائية جميلة. ومعانا كمان نص كيلو من الكنافة، هنقطعها صغير زي ما احنا شايفين، عليها 3 معالق من السكر البودر، هيدينا لون وقرمشة جميلة، وكوباية ما بين زبدة وسمنة. ويلا بينا نشرب مع بعض الكنافة بطريقة جميلة جدا علشان ناكل كنافة ولا الحلواني. شربناها كويس وهنبتدي نجيب الكب كيك زي ما انتم شايفين القوالب. ادهني السمنة حلوة قوي في كل قالب، هديكي طريقة حلوة هتاكلي أحلى كب من الكنافة اللي بالكريمة جميل جدا. هاتي قطعة كده من الكنافة وابتدي وزعيها على القوالب زي ما احنا شايفين، واضغطيها ضغطة حلوة قوي. ما تسيبهاش مهوية علشان الضغطة بتديها تماسك وشكل جميل زي ما احنا شايفين كده مع بعض. وتمام كده، اي قب عندك او حابة تحطيها في صينية مفيش مشكلة. تمام، بصي اضغطي، ايوه، ضغطة بسيطة قوي علشان يحصل تماسك في الكنافة. بعد كده بننزل بمعلقة من الكريمة، معلقة حلوة زي ما احنا شايفين. وهنبتدي كمان ندلعها بشوية من مكسرات، ايا كانت المكسرات المتواجدة عندك. انا لقيت ان انا انسب حاجة بحط شوية من الزبيب وشوية من جوز الهند. حابة تحطي اي نوع من المكسرات او قرفة زي ما تحبي، مفيش اي مشكلة. تمام، يلا نغطيها بقى بشوية كده صغننين من الكنافة. عايزة اقول لكم ان نص كيلو في القب بيدي يعني مجموعة حلوة قوي وكمية جميلة جدا. او ممكن تعملي نفس الطريقة دي على صينية كبيرة، بس الضغطة يعني الضغطة الأولانية بتبقى حلوة لأن لازم يحصل تماسك. بنضغط كده على خفيف عشان الكريمة ما تطلعش بظهر المعلقة. هنبتدي بقى نسقي الكنافة، كل قب كده بمعلقة من السمنة السايحة زي ما احنا شايفين. هنكون مشغلين الفرن على درجة حرارة 180 وهنحطه على الشبكة. مش هياخد معانا يمكن أقل من ربع ساعة لأن القبات بتستوي قبل الصينية. ربع ساعة وخرج معانا بالشكل الجميل اللي احنا شايفينه. جبت شوية من السيرب عشان أعلي التست، معلقة من السمنة البلدي. أيوة، تمام، قلبيها بقى حلو قوي جميل، هتخلي ريحة الكنافة جميلة جدا، وفي نفس الوقت ما أهدرناش السمنة البلدي، خدنا منها حاجات بسيطة. هنسقيها بالشكل الجميل وهنسيبها كده على جنب تشرب شوية، وهنقلبها في الأطباق بالشكل اللي احنا شايفينه ده. وهنحط معاه أي نوع من الفواكه، دايما برجح مع الحاجات الحلويات المسكرة الفراولة. طلعت معانا بالشكل الجميل، وكل سنة وانتم طيبين ويا رب تعجبكم. باي.